سامحني ان كنت بكرر لك الكلام كتير، بس انا عايز اقول لك حاجه صغيره جدا جدا جدا. خد الامر بجديه فقط، ده اللي اقدر اقوله لك. مهما كان صغر سنك، بس انت كل ما هتبقى مبكر في الشغل بتاعك، كل ما هتنجح في حياتك، كل ما هتعرف ترتاح. هو مش الراحة راحة فلوس ولا كده، بس راحة ان انت وصلت ازاي؟ عشان كنت بتعب. بس ده اللي اقدر اقوله لك، ان انت انك تتعب، بس تتعب وتجتهد في الوقت اللي انت فيه، لان كده كده بيمر، هو كده كده هيعدي عليك وهيعدي على الدنيا كلها. بس يا تستغله يا تسيبه يا تستغنى عنه، بس يا استغلال يا استغناء. بس هو ما تقدرش ان انت تعمل حاجة تالتة. ف يا تنجح فيه يا تفشل فيه، برضه ما فيش حاجة تالتة. فاهمني؟ يعني هي قصة كلها ان انت هتوصل ازاي ده بتاعتك، هتنجح ازاي ده بتاعتك برضه، بمساعدة حد. دي بقى انت وحظك، يعني انت ومشيئتك.